هو البيت. قل لي شو رأيك فيه؟ منيح، ماله سيء. ليك إذا البيت ما عجبك لازم تخبرني، منغير لك إياه. برأيي إنه البيت منيح وأنت رح تنبسط فيه كتير. إذا الماضي كل أيامه صعبة، فيا ترى البيت الجديد مخبي لي شي حلو؟ بأول يوم رح أسكن فيه أنا ورفيقي بهذا البيت، هذا هو السؤال اللي خطر لي، بس ما كنت بعرف إنه رح أعرف الجواب بمدة زمنية قصيرة. بابا، شوفي يا روحي، بتتذكر الحديث اللي حكيناه أنا وياك وقلت لك إنه لازم تفكر فيه؟ عن أي حديث قصدك بنتي؟ لازم أنت تتزوج. عم قول في السيدة نيرمين وأنا شايفتها منيحة. ومين اللي قال لك أنا بدي أتزوج؟ الله يسامحك، زواج شو بقى؟ مين يلي قال لك هالشي؟ صدقيني أنا هيك مرتاح. بابا، خايفة عليك إنك تضل لحالك يا روحي. شوفي، رح أعمل حالي إني ما سمعت بنوب ولا إنك حكيت بالموضوع. ما رح تروحي لمكان وما عاد بدي أسمع هالكلام أبداً. عم تفهمي علي؟ عم تفهمي شو عم أقول؟ وكمان بس نمل فينا نصيد سمك. شو ما قدرنا نصيد بيكون كتير منيح. الربيع هون كتير حلو، وبتتعرف لك على شي بنت. لسه بكير عليه، لساتنا بالخريف. ليك اسمعني، يمكن انت مريت بقصة حب وكانت فاشلة لسبب ما، بس تأكد مستحيل تكون كل حياتك فاشلة مثل هي القصة. اطلع حواليك منيح، نحن رح نعيش حياة جديدة. ما توقعت بقى أحب بحياتي. يلي صار خلاني أحس إنه قلبي انشال من محله، مثل لما انشال الخاتم. بس اللي صار بهداك اليوم خلى قلبي يرجع يدق من جديد، بس بمكان تاني. وبدون ما أنا أحس أبداً صابني فضول إني أسبح بعيون البنت يلي قدامي لمجرد إني شفتها. شبهتها بالشمس اللي أشرقت نور على عتمة حياتي، وبهي اللحظة صار قلبي يدق كتير بسرعة وما عرفت شو بدي أعمل.
بابا، ما كان قصدي إني زعلك. رح ندعي لله دايما بنتي، ماشي؟ إيه أكيد. لكن يلا، لازم ناخذ الأدوية بوقتها بنتي. بظن أنت لازم تنساها. ها؟ أنا عم قلك إنه صار لازم تنساها وبسرعة. ما فهمت. قصدي عن سيتشل، فهم علي. ما رح تقدر تنساها بس لأنك انتقلت، لازم تطلعها من راسك. القصة مو بهي السهولة. حتى لو أنا نسيت أكيد ما رح أقدر أنسى أبداً كل المشاكل اللي صارت معي. مستحيل. ايه معك حق، بس يمكن أنت كتير مصدوم من يلي عملته معك، لأن هي تركتك قبل الحفلة. اسمع شو رح قلك، كل شي بالحياة اسمه ونصيب. وما بتعرف، يمكن هي البنت عملت شي منيح معك إنه تركتك وقتها. شو بيعرفك أنت؟ ما بعرف. تماماً ما بتعرف. انت وينك؟ طريقنا بهي الجهة، شكلك لهلا ما صحصحت. ايوه السيد عمر؟ سليمان. سيتشل؟ وينه برش؟ هون، رح ناديله. بارش، سيتشل هون. شو جابها؟ شو بدها هلأ؟ يمكن اجت لهون لحتى تصالحك، لأنه سألتني عنك. اسمعني منيح، اوعك تتنازل عن شي وتقبل انكم تتصالحوا. شو شايفني غبي؟ مستحيل أقبل. ما بعرف، خايف تتدلع عليك وانت ما تتحمل. لا، هي المرة الوضع مختلف، لأنه أنا ماني حابب شوفها أبداً. مرحبا برش. أهلين. بعرف منيح إنه يلي رح أقوله ما بيشفع، بس كنت خايفة لأني ما كنت مستعدة. أنا آسفة. بالنسبة لإلي هي القصة تسكرت وماني حابب تنفتح، وبتمنى أنه لا بقى تزعجيني أبداً. صدقني برش، أنا كتير آسفة. بترجاك أعطيني فرصة أخيرة، بس فرصة إذا سمحت، بترجاك. لما يضل العرس كم يوم، ولما بتتوزع بطاقات الدعوة بدون أي تفسير حتى، أنا ما عاد فيني أطلع بوش أهلي أبداً. بتعرفي هذا الشي ولا لا؟ معك حق تزعل، أنا كتير غلطت باللي عملته، بس صدقني أنا كتير ندمانة لأني كتير بحبك يا روحي، وأنت بتحبني كمان، متأكدة. لا، أنا ما بحبك سيتشل، وما عندي مشاعر تجاهك. لا تحكي هيك برش، لأنه لهلأ حالتك على الفيسبوك مثل ما هي. لهلأ هي إنه نحن مخطوبين. نسيتها لأنه ما كنت فاضي. شكلنا ما رح نرتاح لحتى نغير هاد العداد. حاسس اني بمصنع مو بمحل. الحساب لو سمحتي. تكرمي، يلا.
12 ليرة بس. خدي هي إلك. شكراً إليك. يخلي لك ياها. تسلمي، هذا من ذوقك. الله يبارك فيكي ويرزقك إن شاء الله. ترباية الولد صعبة وفيها مسؤولية كمان، بس ما بصير إنه نحن نشتكي من هاي الصعوبة. ايه يمكن هيك. أنا رح أقول لك نصيحة. لما خلقت كان عمري 30 وتعذبت كتير. يفضل الحمل على صغر. لو يرجع فيني الزمن كنت تزوجت بعمرك وجبت ولد عبكير. لهيك حاولي ما تتأخري. هلال، أنا بحاسبهم، روحي أنتي تفقدي الفرن. هلال، قديش طلع حسابهم؟ 12 بس. لحظة شوي، رح شوف إذا معي ليرتين. خلص مو مشكلة، هلأ بكفوا هدول، بتعطيني بعدين. شكراً أهلا وسهلا. لإلك، عن إذنكم. يسلموا. بتعرف حابب اليوم اني روح احضر اللعبة، كتير حلوة. شكلك لسه عم تفكر. اوعك تخلي هي البنت تلعب عليك مرة تانية. وغير هيك واضح على فكرة انه انت مستحيل تقدر تعيش معها بعد اللي عملته معك بيوم العرس. سيتشيل اخي سيتشيل، لساتها اخذي عقلك. لا عاد تجيب لي سيرتها لأنه ما عاد بقى تهمني بنوب. ايه صدقتك، واضح عليك. مساء الخير بابا حبيبي. بنتي ليش تأخرتي لهلا؟ إلا قبل امبارح قالت لي مشان مر على البنك وحول مصاري لأهلها، وكان في عجقة وأنا راجعة اشتريت هذا الكتاب. شوف. إذا بدك تتأخري مرة تانية خبريني قبل بوقت مشان ما أقلق عليكي. ماشي خلص، ما عاد اشغلك بالك مرة تانية. رايحة أقرأ. صحة وعافية. شكراً إليك. ها لكك هون. كيف لازم أتشكرك؟ بلكي إذا عزمتيني على شاي بيمشي الحال. طيب لكن أنتي ارتاحي. وهي أحلى كاسة شاي لإلك. شكراً لإلك. شو بتحب تطلب؟ كاسة شاي مع فطيرة لو سمحتي. كعك يعني؟ سيزاي كاركوش مو هيك؟ عم تحاكيني؟ الكتاب لسيزاي كاركوش ما؟ ايه صح. بحبه كتير لهذا الكاتب لأنه بحسه كاتب كتير مبدع، لهيك أنا قريت له كل كتبه.
صحة وعافية. شكراً إليك. ليش ما شربت الشاي أستاذ؟ هلال بنتي، فيك تجي تساعديني؟ أكيد بابا. اضرب العمى على هالخجلة. طلع الزلمة شاعر مانو كاتب. اضرب. طلعت غبي قدامها. بتكون فكرتني جاهل. هالبنت عملت لي إضافة حلوة بحياتي. بلشت أفهم الشعر بطريقة مختلفة عن باقي الناس اللي بتقرأ. مثل ما قال الشاعر بهذا الكتاب: الحاجة إلى معرفة ما بداخل تلك العيون التي أحب أن أراها دائما كانت تجبرني أن أكون مختلف. هيك من الأول يا أخي، هيك بتملي وقتك. هذا الصح، لأنه هلأ أنا وياك انتقلنا على اسطنبول. شو هذا الكتاب؟ كراكوش، كتير حلو. بطريقة وأنا جاي في هذا المخبز يلي هون. ايه، وأنا مارر شفتها هون. ما فهمت عليك. يعني اشتريته من عندهم؟ لا ليك، استنى شوي. قصدك وانت عم تاكل قطعة كعك خطر على بالك انه تصير تقرا شعر فاشتريته؟ أبداً مو هيك. فهمان عليك، انت لهلا لساتك مو على بعضك وتعبان وما عم تركز بشيء ابدا. خده. عندما تهطل السماء ثلجاً ويلامس رأسك، عندها سوف يشعر بذلك. الله عندما تهطل السماء ثلجاً ويلامس رأسك في كل لحظة ودقيقة،
سوف تشعري بذلك وسوف تفهمي القصيدة. على هالنسوة شو نسيت؟ نسيت اخذ ملف قضية اليوم، لهيك رح روح انا اجيبه هلا. ماشي؟ طيب بس لا تتأخر. خلص لا تنطرني، كمان رح اعدل على الملف شوي، فروح انت هلا احسن ما تتأخر. طيب ماشي، وانت كمان اوعك تتأخر. ايه اكيد. يلا باي. سيتشل. اوه بدنا نلتقي. انا ما رح اقول لك شيء، هي حياتك إلك. بعتقد صار لازم اخلص من القصة باسلوب قاسي. سيتشل اسمعيني، أنا هلأ بحب بنت تانية وحاسس حالي إني أول مرة بحب لهي الدرجة. لا، أنت عم تكذب علي وماني مصدقتك. صدقتي ولا ما صدقتي؟ لهلأ حالتك على الفيسبوك إنه نحن مخطوبين، ولهلأ ما غيرت حالة علاقتنا. لأني ما كتير بحبه لهذا الموقف السخيف، ما بيهمني شو يلي مكتوب فيه. وهلأ عن إذنك صار لازم روح، عندي جلسة محكمة. مستحيل، ما عم بقدر صدقك. مستحيل تحب غيري. انت عم تحكي هيك لانه لساتك زعلان مني، ولانه اكيد انت بدك تحسسني بالذنب مشان تعاقبني على اللي عملته. طيب مين هي البنت؟ انا بعرف شيء؟ لا، ولا انا كمان بعرفها. شو هذا الحكي اللي عم تحكيه؟ معقول انت تتركني مشان بنت ما بتعرفها؟ كيف بدك تترك خطيبتك يلي إلك معها 3 سنين مشان بنت ما بتعرفها؟ مو أنا يلي تركتك يا سيتشل، حضرتك يلي تركتيني قبل يوم العرس، وهلأ جاي لهون عم تبكي وتقولي سامحني. فات الأوان يا سيتشل. أنا هلأ ما بحبك، والقصة هلأ مو بس إني سامحك، القصة إنه أنا بحب بنت غيرك. صحة وعافية. شكراً إليك. صحة وهنا. شكراً لإلك. بتعرفي إنه امبارح الله سترنا من مشكلة؟ مشكلة شو؟ ما فهمت. ما انتبهتي إنه الشاب قام لعندك اللي كان امبارح؟ لا، هو بس سألني عن الكتاب اللي بإيدي. لا، مو بس سألك، قام لعندك وكان بده يحكي، بس أبوكي نادالك لحتى تساعدي. منيح ما انتبه عليه أبوكي، كانت صارت مشكلة. كان رح يقعد معك، معقول ما انتبهتي يعني؟ بس شكله حباه. ما بعرف، ما انتبهت. هلال، أكيد لاحظتي إنه ظريف، وإنتي كنتي عم تطلعي عليه.
خلص إلا أنا بعرفك منيح، لو إنه أنتي مو مرتاحتي له كنتي قمتي ودلقتي الشاي على راسه، بس أنتي ضليتي قاعدة. خلص شبك بكفي، لأنه أنت أكتر وحدة بتعرفيني وبتعرفي إنه مالي بهالقصص وما بتعني لي بنوب. صدقيني الشغلة الوحيدة اللي عم فكر فيها بهذا الوقت كيف بدي أقنعه لبابا إنه يتزوج وما يضل وحيد. هذا همي. صرت وقف على البلكون دائما بس خلص شغلي. لو اجى حدا قال لي من قبل انه انت رح تحب بنت محجبة كنت رح اضحك، ولكني حبيت. عليها عيون بتجنن، بنظرة واحدة من هدول العيون اللي خلتني اوعى بحبها. صحيح انت شو عدلت على ملف القضية تبعك؟ أنو قضية؟ شكرا إلك. يلي قلت لي يا الصبح انه بدك تعدل فيها. ايه صح، بلا مشي الحال، أخذت مني وقت كتير. عن جد؟ وين لأني ما شفت بإيدك ملفات اليوم وقت فتت. شو بك؟ فيك شي؟ ليه حاسس انك انت مخبي علي شي؟ بصراحة ايه في شي مخبيه. لا يا رجل، منيح يلي تذكرت اني رفيقك. هات لشوف، احكي لي. في بنت عم ضل فكر فيها وانا بالبيت بالشغل وين ما كان. فهمت عليك، انت شكلك حبيت من جديد. يلا قلي مين البنت؟ ما بعرف بنوب، ما بعرف اي شي عنها ابدا، بس بعرف مكانها. الله الله. شو رأيك تروح معي لهنيك المساء؟ ايه بروح، صرت حابب شوفها. ليك على فكرة أنا قلبي حاسسني إنك مخبي علي شي بس ما كنت أعرف شو هو. هلأ بتعرف لأنه موجود هون. شو هو اللي هون؟ البنت يلي أنا بحبها. إيه وينها؟ ما شفتها. يا رجل شو بك؟ مو ملاحظ إنه كتير كبير عليك هي البنت؟ لك مو هي، شوفها. هلا هي. يا رجل انت حابب بنت محجبة؟ ايه وشو فيها يعني؟ قول. خير في شي شباب؟ شو المشكلة؟ لا أبداً ما في أي شيء أبداً. أنا جمال صاحب المحل. شكلكم ساكنين جديد بهالحارة. ايه مزبوط، شرفنا عم. وأنا عمر. نحن ساكنين جديد. بعتذر منك بس رفيقي تشردق بالشاي. أنا كتير آسف بس تشردقت وأنا عم أشرب، وكمان أنا آسف لأني وسخت لكم الطاولة شوي. طيب عمي بيلتقى عندكم عصير بردان؟ هلال أعطيني 2 عصير برتقان. حاضر بابا. ايه يا شباب، شو بتشتغلوا؟ ولا انتو طلاب؟ لا نحن محاميين وعم نتدرب هلأ. انتو من وين؟ قونيا. إزمير. أنا خدمت عسكريتي هنيك. سأل الله على هديك الأيام راحت. عالطاولة. شكراً لإلك. صحة وعوافي.
بتشكرك، الشاي طيب كتير والخدمة ممتازة. بتشكركن كتير. شكرا كتير. بالإذن. عم فكر حاكيها. ايه طبعا، ايه لازم حاكيها. حاكيها بلكي ابوها بيعمل لك شي قتله ماكنه على كيفك. طيب لكان شو اعمل؟ مو معقول ضلني على هي الحالة. انا رح اقول لك، اسمع، البنت اللي عندها اب مثل هاد ما لازم تفكر انه تحاكيها، ولهيك انت بتصير تروح وتجي على محلهم مشان تاكل وتستمتع بالحلو اللي بيعملوه لانه كتير طيب. افهمتني، شكرا لك عن جد. أنا بعتقد هي ناطرة منك شي. هيك قولك؟ شو بك؟ دغري صدقت؟ ما بدك لحتى هي تطلع فيك بالأول؟ ما؟ القصة مو بهي السهولة، يعني لا تنسى أنت هي مو مثل أي بنت، وأنت بهي اللحظة ما بتعرف شو هو شعورك بالضبط. ايه، وإذا أنا رح ضلني عم حاول ورح حاكيها. لا تقلي كالعادة إنك نسيت الملفات، وهلأ بدك ترجع مشان تعدل عليهم. ما؟ نسيت شغلة بالبيت. طيب أنا رح روح وما رح خلي المدير ينتبه. شكرا. يلا روح. مرحبا. أهلين. بدك مساعدة شي؟ لا، خفاف، شكراً لك. أنا اسمي برش، التقينا كذا مرة سوا من قبل. سيزاي كاركوش الكتاب. أهلين، تشرفنا. يلا سلام. عفواً، بس شوي. فيني أخذ من وقتك وأعزمك على فنجان قهوة؟ صدقيني ما رح أخرك أبداً. بس مشان شو؟ هلال، أنا معجب فيكي. عفواً، اسمع، أنا ما بيحق لي أحكي معك بهذا الموضوع. سلام. شو ما بيحق لك؟ ليش يعني؟ مو هذا الشاب اللي بيجي لهون؟ ايه هذا هو. وشو كان بده؟ عم يسألني عن مكان كيف بده يروح عليه، وقلت له أني ما بعرف. في كلمات منسمعها كتير وممكن نستخدمها كمان، بس لما نبحث عن معناها رح نتفاجأ، وهيك صار لما أنا سمعت كلمة ما بيحق لي.
يحق لي تعني أن هذا الشيء يمكن أن أقوم به بحرية. لا يحق لي، لا يمكن. هو انت لساتك عم تفكر بالموضوع. شي طبيعي تقلك لا، شو متوقع؟ ما بعرف، ما كنت متوقع أنه رح تسكرها معي على الآخر هيك. لكان شو؟ مو كتير مهم شو انت كنت عم تفكر يا أخي، المهم هي كيف بتفكر. بتعرف شلون بتفكر انت؟ أبداً. شو بتاكل، شو بتشرب، شو بتفكر، شو بتحب تقرأ أو تكتب؟ ما بتعرف، فشي طبيعي إنها ترفضك لأنه هي كمان ما بتعرفك. يلي حكاه عمر مزبوط. لحتى أكون معها لازم أعرفها أول شي. متشوق كتير لحتى أعرفها. كل مرة بشوفها فيها بحس في جواتي مشاعر كتير لأول مرة أنا بحسها. حابب اتعرف عليها واكتشفها واتعرف على عالمها الخاص مثل إيمانها تماما. كأنك مهتم بالعلوم الإسلامية. أكيد، بالنسبة لإلي شيء جديد علي. مفهوم، وأنا بشجعك كمان. أريان هذا الشيء؟ هالكتاب بيعلمك كل شيء بدك تتعلمه. في كتير صور عظيمة أثرت فيني وتعلمت منها، وفي آيات كتير اندهشت لما أنا عرفت تفسير كلماتها. وكل ما قريت أكتر كنت أفرح أكتر وحس إني بلشت أتعلم الحياة الصح، لأنه كنت شوف الحياة بنظرة مختلفة تماماً. شو صار لك؟ هلال ردي علي. بنتي هلال؟ بنتي حبيبتي.
عم جمال، بتعرف كنا متفائلين بزراعة نخاع العظم، بس التقارير بتقول غير هيك. هلأ وضعها مانو منيح أبداً. شو يعني؟ مع الأسف وضعها الصحي عم يتراجع أكثر من قبل. عم جمال، نحن رح نضل متأملين بالله، ورح نعمل يلي علينا، ورح نجرب كل الحلول لحتى نلاقي لها حل. شو في بابا؟ هلال، قديش ضل لي لحتى موت؟ بنتي اوعى تحكي هيك. الله رح يجبر بخاطرك. لا تعيدي يا بنتي. أنت مؤمنة. هلال بدي إياكي تصبري أكتر، خليكي حدا قوي مثل ما بنعرفك، ولا تستسلمي بنوب. وأكيد بإرادة رب العالمين رح نتغلب على هذا المرض سوا. تمام هلال؟ أهلا وسهلا. مرحبا. تفضل. كاسة شاي. ايه تكرم. العم جمال ماله هون؟ هو راح على المستشفى. على المستشفى؟ هلال كانت تعبانة اليوم. بتمنى ما يكون شي خطير. لا، ما في أي شي خطير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن صباح الخير. صباح النور. كيفك هلال؟ شو كيف حاسة حالك اليوم؟ أحسن بشوي، حاسة حالي صرت منيحة. والأخبار أحسن كمان. ما في شيء أبداً بالتحاليل بيخلينا نقلق أو نخاف. وصار فيكي تطلعي من هون كمان إذا بدك، يعني فيكن تروحوا على البيت بعد ما تاكلي طبعاً. بتشكرك كتير، ما بدي آكل شي، مو مصدقة إمتى أروح على البيت. بارك الله فيك يا دكتور. كيفك؟ أنا منيح الحمد لله. السيد نجاتي حط هاي الملفات الصعبة بالمكتب. أنت كيفك؟ أنا قررت أتزوج. قلت تتزوج؟ أنت كأنه صاير لك شي عم تتغير كتير. شو مشان القصائد والتصوف تبعك؟ شكلك ما تربيت من أول قصة زواج إلك، مو هيك؟ وهاد زواج شو؟ ما في حل غير هي الطريقة لكون مع هي البنت، وإلا رح أخسر حب حياتي إذا أنا ما عملت هي الخطوة فوراً. وإمتى قررت الخطبة؟ لنحكي أول وبعدها منقرر.
انت حمل حالك وروح على المحل وشوف ابوه هنيك وقول له عمي انا بدي اتزوج بنتك وخلص. الحكي سهل. اذا بدك تقول سهل وصعب ما رح يتغير شيء ابدا. تمام، معناها انا رح روح اليوم. الله يتمم لك على خير يا رفيقي. هيك ها من الاول خبرني هيك خبريه. أهلين وسهلين. أهلين فيكي. فكرتك رح تروحي على البيت ما رح تجي لهون. معقول روح بلا ما أشرب كاسة شاي معك؟ بكفي إنك ركضتي فيني وقت وقعت واطمنتي إذا كنت عم أسمعك. إيه لك فوتي. إلا أنا رح روح على محل الجملة، رح أتأخر، ديري بالك عليها. إيه؟ تمام ولا يهمك. طيب. في عالم كانت عم تسأل عنك اليوم. مين اللي كان عم يسأل عني؟ بارش. شو قال لك؟ هو سألني عن أبوكي، بس طبعاً هو كان بده يسألني عنك. وشو قلتي له أنتِ؟ قلت له راحوا على المستشفى، بس بصراحة زلقت شوي. وهو يعني ليش لحتى يسأل؟ يعني شو بده فيني؟ هلال، أنتِ بتعرفي شو بده، ليش عم تتعاملي معه هيك؟ ما فهمت. مشان مرضك. طيب ليش مين بهي الدنيا ضمنان إنه ما يمرض مثلك؟ ما حدا. لكن ما في حدا رح يتزوج ولا يحب حدا ويجيب أولاد إذا بده يفكر مثلك بهي الطريقة. إلا هدول مو مثل بعض. لا بلا نفس الشيء. الله وحده اللي بيعلم نحن شو بيصير معنا. لكن الواحد مشان شو بيعيش؟ اسمعيني، أنا فهمانتك، لهيك أنت فهميني كمان. بمثل هاي الحالة ما فيني أبدا، يعني أنا بنت مريضة ما فيني يكون معه. أنت ما في منك. شكراً لإلك، عن جد شكراً. سلامتك. شكراً لإلك. أنتِ منيحة؟ ايه يعني ما في شي مهم. ضليت عم ادعي لك. شكراً. شو طلبك؟ شاي من بعد إذنك. تكرم. هلال؟ أنا حبيتك أول ما شفتك. إذا أنتِ ما عندك مانع بدي أجي وجيب أهلي لعندكم مشان أطلبك من أبوكي. أنا بعتذر منك، ما عندي مشاعر تجاهك.
بارش؟ شو شايفتك؟ غرقان بالحب لآخر شي. سيتشل، انت شو عم تعملي هون؟ على فكرة شفتك واقف مع حبيبتك المحجبة. من ايمتى حضرتك بتلتقي مع هالبنت؟ سيتشل، بظن هذا الموضوع ما بيخصك بالمرة. ايه اكيد ما بيخصني. معقول تترك خطيبتك اللي كنت رح تتزوج منها وتروح تحب هي البنت؟ يمكن لو انا هلا اتحجبت ما كنت رح تكرهني، مو هيك؟ شو هالحكي اللي عم تقوليه؟ كيف بتسمحي لحالك تحكي عن بنت ما بتعرفيها؟ انت اللي كيف بتسمح لحالك تتركني مشانها؟ حرام، انا كنت رح اتزوج منك. ما كنت عرفانة انه بعد ما نتزوج رح تحجبني. انا ما كنت بعرفك. انا يلي كنت ما بعرفك ابدا. خدي افكارك العنصرية وروحي من هون. هلال، بدي اياكي تسمعيني. لا إلا بترجاكي. طيب ما بتظني حقه يعرف ليش رفضتيه؟ شو بدي أقول له؟ أنا معي سرطان، وإذا جسمي ما استجاب للأدوية ممكن موت. بس لا، إذا أنا عشت ليش لا؟ ما في غير هيك. عطي لحالك فرصة. إلا خلاص بكفي. سكري على السيرة ماشي؟ مساء الخير دكتور. الحمد لله، وهن بيسلموا. تمام، طيب ماشي. بشوفك بخير. وعليكم السلام. شو عم يقلك؟ تغير موعد جلسة العلاج. عم يقلي صار الأسبوع الجاي. شفتي بعينك؟ هاي حياتي، دكاترة ومشفى وأدوية، ومتقبلة إنه هي حياتي. مفكرة إذا تزوجت رح صير روح مع زوجي على السينما ولا على الحديقة؟ الحديقة الوحيدة اللي أنا رح شوفها رح تكون حديقة المشفى. طمني، خير؟ شو صاير معك؟ أنا طلعت غلطان يا عمر. ما فهمت عليك. ولا شي. طلع ما عندها مشاعر تجاهي أبداً. خلص أنا رح فوت لجوا.
مساء الخير إلا. مساء النور عمو جمال. ليش رايحة هلا؟ جايب معي أكل حتى نتعشى. إن شاء الله 100 صحة وهنا، بس عندي شوية شغل. إلا هلال كيفها؟ خبريني بنتي، أنت قريبة منها أكثر مني. لساها زعلانة مشان مرضها وعم تضل تفكر بالقصة. هي عم تتصرف وكأنه ما في غيري وغيرك بحياتها، وطبعا هالشي ما بيصير، ومع هيك بتضل مسكرة على حالها. الشاب اللي اجا على المحل بقصد كل الناس اللي بتجي على المحل عايشة حياتها كتير طبيعي. إلا طول الوقت وأنا عم صلي وأدعي لله يشفيها ونعيش حياتنا مثل باقي العالم. الله دايما بيمتحن الناس اللي بيحبهم، وأنا عندي أمل كبير. الله يعطيك القوة والصبر ويتقبل دعائك. هذا اختبار من رب العالمين لأشوف شو الله كاتب، والحمد لله على كل شيء. فوت قبل ما يبرد الأكل وخليك مبتسم لها، بتعرف بتكون كتير محتاجة معنويات. كتر خيرك على كل شيء يا بنتي، شكراً إلك. العفو عم. ليك برش، لا تستسلم فوراً. يعني هي القصة مختلفة شوي، يمكن كانت خايفة هالشي بيصير. انت روح بكرة وحاكيها وحاول انك تفهم كل شي منها. الله عندما تهطل السماء ثلجاً ويلامس رأسك سوف تشعر بذلك، وفي هذه اللحظة تحديداً سوف تفهم قصيدتي. هلال، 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 أنا بدي نحكي لآخر مرة، وبوعدك إنه ما بقى أزعجك. فيني أعرف ليش أنتي ما بدك؟ في شي تاني. عم يستناني، هذا اللي فيني اقول لك اياه. بتمنى لك كل التوفيق. يعني حابة حدا؟ ايه. هلأ هي هيك قالت لك؟ أنا حاسس إنه بصراحة ما بعرف، أنا من جهتي ما كتير اقتنعت بالقصة. خلص انسى.
منيح عرفت شو هو السبب. أنا غلطت، هيك بظن. إلا طالع لي التليفون. هذا الدكتور. الو، اهلا وسهلا فيك دكتور. ليكو هون رح اعطيك اياه. الدكتور؟ الو، وعليكم السلام يا دكتور. خير ان شاء الله؟ في شي؟ فهمت عليك. طيب يلا انا جاي. بامان الله دكتور. يعني هي وضع صعب لهالدرجة يا دكتور؟ مع الأسف يا عم جمال كثير صعب. حاولت أعيد التحليل أكثر من مرة لحتى أتأكد منها، بس بصراحة جسمها لهلال ما عم يتقبل العلاج. وكمان كنت متفائل أكثر منك، لأن كان في شوية تطورات إيجابية فعلا. بنفس اليوم يلي ماتت فيه أمها طلعت فيي أنا وعم أبكي وقلت أنا ما رح أفوت حدا من يلي بحبهم مرة تانية. حكيتها وكنت واثق، ما كنت بعرف شو رح يصير بعدين. يمكن هي معارضة لحكم الله، وطبعا ندمت كتير مرات لأني قلت هذا الشي لبنتي. وبعتقد أني أنا حاليا عم أتعاقب وأدفع ثمن معارضتي لحكم الله بهداك اليوم. أنت بتعرف يا عم جمال رحمة الله أوسع من عقابه. عمي أنت هلأ ما بيصير تفكر هيك. أنت من واجبك هلأ بس تدعي لها وتكون مع بنتك بأيامها الأخيرة اللي ضلت. يعني انت وينك لهلا؟ وكمان تليفونك مسكر؟ حبيت اتمشى شوي وكفيت لعند محسن، لقالنا بيت. يعني ليش بدك تنتقل؟ ايه وجبت المفتاح. شو عملت؟ انا اسف، كان لازم اسألك قبل، بس انا قلت اكيد انه انت رح تفهمني، واخدت البيت بشارع بعيد من هون. طيب ماشي. عمر صدقني انه هيك احسن لي بكتير. يلا قوم لحتى نضب الاغراض. انا قايم. كيفك يا بنتي؟ كيف الحلوة؟
منيحة بابا. شو معنوياتك قوية؟ ايه لا تخاف. كنت هلأ عند الدكتور والأخبار حلوة، وقال لي إن شاء الله رح نتجاوز هاي المحنة عن قريب، وكمان قال لي إنه تحاليلك كانت كتير منيحة. بابا خلص اتركها على الله، لا تخاف أنا كتير منيحة. شو رأيك روح على البيت بما أنك اجيت لهون؟ ايه مثل ما بدك. بشوفك بكرة إن شاء الله. إن شاء الله حبيبتي. قلي شو صار معك؟ شو قال الدكتور؟ جسم الهلال ما عم يستجيب للعلاج بنوب، وإذا رح يضل الوضع هيك رح نخسره. وبهي الحالة شو في بإيدنا شي نعمله؟ للأسف الدكتور ما في يعمل أي شيء، وأنا كمان مثله ما فيني أعمل أي شيء لحتى أنقذها. بهي الفترة بالذات ما لازم تكون يائس. أكتر شي ممكن تكون بحاجته هلال هي الفترة إنه أبوه يكون حدها. أنت لازم تكون قوي. يعني شو لازم أعمل؟ مو طالع بإيدي شي. بنتي اللي ما عندي غيرها عم تموت قدام عيوني. على القليلة فيك تخليها تقضي أيامها الأخيرة وهي فرحانة. عمي جمال، في شي مخبيته عنك من فترة، وبرأيي هاد أحسن وقت لحتى أنت تعرف فيه. بتعرف هاد الشاب المحامي برش؟ هي الأكلة علمتني إياها أمها لإيلا مبارح، إن شاء الله إنه تعجبك. هو أكلة شركسية. باين شكلها كتير طيب، بس ليكي إذا ما كانت طالعة طيبة أنا ما رح جاملك أبداً. إيه تمام مثل ما بدك. بتحدى أحسن طباخ بالعالم يطبخها مثلك. عن جد عجبتك الأكلة بابا؟ عن جد. بس ما لازم ننسى أنه هذا بفضل وصفة أمها لإلا، لأنه هي علمتني كيف بتتساوى. بس الوصفة لحالها يا بنتي ما بتكفي ليطلع طعمها هيك، الطباخ له دور كمان. بتمنى كتير يطلعوا كل أحفادي طالعين لأمهم ويكونوا شاطرين بكل شي، كل شي. شو فيها يعني؟ أنا لازم شوف أحفادي ليكون يعني ما بيحق لي أفرح ببنتي. بابا يا عيون أبوكي، ليكي أنا صرت ختيار، ولما الواحد يصير بعمري بحب يشوف أحفاده، وأنا كتير بحبهم للولاد. ها بابا أنا نسيت الملح، رح أقوم جيبه من المطبخ. شو كيفك اليوم؟ ما بعرف إلا كل شي بدي إياه تكون بنتي مبسوطة. كمان هلال لازم تساعد حالها بهذا الشي. هلال ما بتشوف حالها إنه لازم تفرح. حاسس حالي إني مربط وما فيني أعمل أي شي أبداً غير إني أعجم بهذا الفرن، وكأنه ما فيني أعمل شي بالدنيا غير هون. بصراحة بلا في شي أنت قادر تعمله عمي. وشو هو؟ شو لازم أعمل؟ بس أنت لازم توثق فيني. أنا رح حاكي برش بالقصة.
هي مو إلا وقف شوي. برش، من فضلك فيني أخذ من وقتك شوي؟ نحن منتقلين من هون على بيت جديد بعيد شوي. منتقلين؟ بظن إنه هيك أحسن لي بكتير. مفهوم. برش، عندك شوية وقت؟ طبعاً أكيد، تفضلي قولي. مو هون، الموضوع ما بينحكى ونحن واقفين، لازم تكون فاضي مشان نحكي فيه، كتير مهم مشان هلال. القصة مو مثل ما انك فهمانة أبداً. هلال كمان معجبة فيك، بس هلال مريضة. معها سرطان. مريضة بالسرطان؟ طيب والعلاج؟ صارت بمرحلة الكيماوي. نحن متمنيين تتحسن عن قريب إن شاء الله. لك كيف هيك؟ أنا ما عم صدق، هلال بتبين صحتها منيحة وكتير. أكيد لازم يكون في حل. ما في غير حل وحيد برش، يلي هو أنت. هلال بتحبك كتير. قبل ما تقرر أي شي اسمعني منيح. أنا بعرف منيح صعوبة الموضوع اللي عم أطلبه، وشو ما قررت أكيد رح أتفهمك، بحلف لك بهالشي. السلام عليكم يا ابني. وعليكم السلام. تفضل اقعد. بظن انه شفتها لإلا وحكيته اليوم. ايه صحيح عمي. انا خبرتني إلا عن القصة كلها، وانت باين عليك شاب منيح. رح كون صادق معك من اولتها. بتعرف انه بنتي مع سرطان؟ ايه انا بعرف. طيب بتعرف خطورة الموضوع وحجم المسؤولية اللي رح تتحملها؟ عمي أنا مستعد لكل شيء وشو ما كانت النتيجة، وإذا الله يسرها معنا ومشت الأمور مثل ما بدنا تماماً بهي الحالة أنا رح أخطبها منك. أنا مو جايبك لتشفق عليها. لا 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 عمي، أنت فهمتني غلط. أنا نيتي الخير. أنا عن جد بحبها لبنتك هلال. اسمعني منيح، أنا ما فيني أقرر قبل ما أسألها لبنتي شو هو رأيها بالقصة. رح خبرها لبنتي عنك، وإذا هي وافقت عليك إلا رح تجي وتخبرك. عمي جمال، أهلين وسهلين. تفضلوا تفضلوا عدل. شكرا. نحن عم نعذبك معنا كتير يا دكتور. لا استغفر الله أبدا، تفضل عم. خير، شوفي شو الموضوع؟ بصراحة نحن قاصدينك بموضوع كتير مهم. तुम्हारी मदद की जरूरत है हमें। सरवत भाई, हिलाल के लिए एक अच्छा रिश्ता आया है। ओह माशाल्लाह। लेकिन वो इसको मुस्तकबिल में दुख ना देने के लिए इनकार कर देगी, और हो सकता है ये रिश्ता उसे आखिरी लम्हात में उसकी जिंदगी में खुशियां ले आए। हम सोच रहे थे कि अगर आप ये कहें कि इलाज फायदा दे रहा है तो शायद वो फिर इस रिश्ते के लिए मना नहीं करेगी। समझ गया मैं।
شكرا. آرامسك هي. أهلين فيك دكتور. أنا منيحة، أنت شو أخبارك؟ أنا سامعتك منيح. ايه معك، عم اسمعك. انت متأكد؟ ايه ماشي، فهمت عليك. الله يبارك فيك يا رب. شكرا لك. ايه ماشي، فهمت عليك. سلام، مشكور. الله يوفقك يا دكتور. عمو جمال، كان لازم نعمل هيك من زمان. تفضل الله رح تجي يوم لهون مشان تشوف حفيدك. إن شاء الله. تفضلوا، هدول ضيافة مني إلكن. شكرا لك. صحة وعوافي. تفضل. شكرا لك. اوه، اهلين بالمختفيين. اهلين فيكي. طمنيني عنك يا بنتي. انا منيحة بابا. الدكتور حكى معي من شوي وقال لي انه طلعوا تحاليلي. ايه، طمنينا، شو قال لك؟ قال لي انه كتير منيحة وبقالي كم جلسة وبعدين رح يروح المرض. دخيل هالوش أنا بنتي الحلوة. ألف حمد وشكر لك يا رب. رح أجيب الشاي. فيك تقلي وين كنت؟ يعني انت ليش دائما بتخليني اقلق عليك؟ أنا آسف. انت فهمني شو عم تساوي؟ مرة بتقلي بدك تنتقل وفجأة بترجع بتدقلي وبتقلي بطلت. كأنه صايرة القصة لعبة عندك؟ كيف؟ شو هو هذا الموضوع المهم يلي غير لك رأيك؟ هلال، رح تموت. شو؟ ايه طيب، هلأ فهمت الموضوع. وضع البنت ووضع أبوها ووضعك أنت. الله ييسر لكم يلي فيه الخير. بس أنت شو رح تقول لعيلتك؟ يعني بصراحة فكرت عم تمزح لما قلت بدك تتزوج وهي ما كانت موافقة، لهيك ما فكرت بالقصة. طيب بركي أهلك ما رضيوا. أنا ما بعرف عمر، ما بعرف. ما بدك حتى هلال تقبل تتزوجني بالأول؟
يعني هذا شو بيكون اسمه؟ معقول هذا الحب؟ كيف الواحد بيصير يفكر بهي الطريقة؟ انتي من اليوم صار لازم تفكري منيح بالموضوع. ما فهمت. بقصد انك صرتي لازم تعيشي مثل اي مخلوق، يعني مثلا انك تكفي دراستك وبصير عندك رفقات رح يحبوكي. في ناس بيحبوكي وبتهميهم. بقيلي هالفولة من تمك وفوتي بالموضوع دغري. بارش، بقصد بارش. الزلمة رح يموت وهو راكد وراكي. الشاب نيته حلال ومانو مثل بقية الشباب السخيفين. ما بعرف ليش مو عاجبك. لا مو هيك الموضوع أبداً، تعرفي هلال صدقيني الله أعلم بأحوالنا. التقينا ببارش على الطريق بالصدفة، كان عتبان علي. لا أنتي؟ ليش شو عم تعملوا من ورا ظهري أنتي وياه؟ لا أبداً، ما في أي شي من ورا ظهرك. الشاب بده ياكي، وإذا وافقتي قال إنه بيبعت أهله فوراً. بهي الأيام صارت البنات هنن يلي عم يحاولوا يقنعوا الشباب يتزوجوا، أما هو شو عمل؟ هيك برأيك؟ بس شو بدي أقول له لبابا؟ ما رح يقول شي. الشاب جاي حسب الأصول وجايب أهله ليطلبوكي. زواج على سنة الله ورسوله. أنتي لا تاكلي هم، أنا رح أحكي معه. المهم هلأ أنتي تكوني رضيانة تتزوجي. وبلكي رجع السرطان على جسمي، بتعرفي لسه ما صحيت من مرضي على الآخر. شو ما صار ما رح يتغير شي أبداً. بتعرفي شو الشي الوحيد اللي لازم تعمليه هلأ؟ إنه تقولي إنك موافقة. شو صار معك؟ طمنيني. فيك تجي بكرة الساعة 3 على السوبر ماركت؟ إلا لك ليكي من هون؟ نسيت اشتري زيت، أنا فايتة أجيب. أنا رح فوت معك. خليكي هون، احكي مع بارش وقولي له إنه ناطرين زيارتك على البيت. ما بقدر. مرحبا. مرحبا. شو كنتي بالمحل؟ بهذا المحل وإلا كمان جوا. كانت نسيانة تشتري الزيت وهلأ تذكرت راحت تجيبه. منيح اللي تذكرت. ليك أنت قلت لي موضوع مهم من كم يوم، تذكرته ما؟ إنه بدك تشوف أبي. طيب يعني أنا قررت إنه فيك تجي تحاكي. باي. الله معك. ألو أمي، ابنك بده يخبرك إنه هو قرر يتزوج، يعني لازم تجوا لعندي تطلبوها. إيه أكيد أمي رح أتصل فيه. تمام. على شوي كنت رح موت. يعني ليش ما خبرتهم بالموضوع؟ لا هيك أحسن، بس يجوا لهون بخبرهم.
أنا كتير اشتقت لك يا ابني، والله كتير اشتقت لك. هلال ليكن اجوا بسرعة. وصلوا يعني؟ يلا بسرعة تعي شو فيهم. أهلين بابا. أهلين يا ابني. ابني هيك مناسبة ما بتصير بكل هاي السرعة. معقول تتصل فيني وتجيبني لهون أنا وأبوك بهاي السرعة؟ شو بصير لو خبرتني قبل؟ بصراحة أنا كنت مضطر أمي. ليك ابنك كان مضطر يعمل هيك. ابني لا تنسى هاي مو أول مرة أنت بتعمل فينا هيك. شو بتحب ذكرك شو عملت فينا هاي البنت اللي كنت حاببها اللي اسمها سيتشل؟ خلص بقى خلصونا ليش هالحكي. ابني شو رأيك تحكينا شوي عن هاي البنت؟ يعني مين بتكون؟ ومين هي؟ وشو بيشتغل أبوها؟ بمحل حلويات. والبنت؟ وعم تدرس بكلية الآداب آخر سنة، بس هي وقفت. تدرس بكلية الآداب، صحيح؟ ليش هي وقفت؟ لأنه هي عم تعاني من مشاكل صحية لهيك وقفت. ابني ورجينا شي صورة لهي البنت. معقول ما شوف كنتي لهلأ؟ ايه بلا معي صورة إلها على تليفوني، استني. محجبة؟ بده هاي البنت المحجبة؟ ابني هالبنت عيونها كتير حلوين على فكرة. ماشي، إذا أنت بتحبها نحن ما عنا مشكلة. ايه بس في شيء أنا ما خبرتكم إياه على التليفون. في قصة تانية. ايه جمال بيك، شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بصحة منيحة. ايه منيحة نشكر الله. وأنت طمني عنك. نشكر الله. إلا أنا كتير متوترة. خليكي هادية. خدي هي ضيفي الكبار أول شي. ماشي، يلا ادعيلي. أكيد، روحي. شكرا يا بنتي. صحة وعوافي. شكرا إلك يا حلوة. صحة وعوافي. يسلموا بنتي. صحة وهنا أبي. جمال بيك، سبب زيارتنا معروف لك. أنا رح فوت بالموضوع دغري. على سنة الله وسيدنا محمد بدنا بنتكم هلال لابننا، ومنتمنى ما تردونا خايبين. على سنة الله ورسوله سيدنا محمد أنا موافق على طلب حضرتك. لكن الله يتمم لهم على خير. آمين. فوتي بوسي ايد ابوكي. إن شاء الله ألف مبروك يا بنتي. إن شاء الله بالرفاه والبنين. الله يرضى عليك ابني. الله يوفقكم يا بنتي. إن شاء الله ألف مبروك للجميع.
هلأ صار من حقي حاكيك. هلال، أنت منيحة؟ ايه منيحة، بس تعبت شوي من المشي وحاسة بدوخة. طيب روحي أنت عدي على هذا المقعد وأنا رح روح جيب لك مي. ماشي؟ ماشي، يلا ماشي. هلال، هلال، ابني هلال وينها؟ شو صار لها؟ الدكتور عم يفحصها وقال لي انطور برا. يا ربي ساعد هلال، إن شاء الله تمرق على خير. شو دكتور؟ قل لي كيف وضعها؟ روق شوي عمي جمال، دقيقة عم نشوف نتائج التحاليل. اصبروا لأنه عملنا شوية إجراءات. تفضلوا فوتوا معي لحتى نشوف التحاليل على الأجهزة. خير دكتور؟ هلال، تتذكري اليوم اللي اتصلت معك؟ ايه اكيد طبعا بتذكره منيح. لما اتصلت كان أبوكي وإلا كانوا جنبي وطلبوا مني قلك إنك عم تتحسني، وأنا قلت لك بنتي لأنه أنا
يعني اللي قلتوه كان كذبة متفقين عليها؟ ايه مع الأسف هلال، لأنه أنا بالوقت اللي اتصلت معك ما حسبت حساب أبداً. بس أنا هلأ مستغرب لأنه دمك بالمستوى الطبيعي تماماً، وإذا ضليتي على هي الحالة رح يكون جسمك أحسن مننا وبوقت قصير كمان. دكتور، معقول هالحكي اللي عم تقوله؟ أنت متأكد؟ عمي جمال، معقول إذا ما كنت متأكد أنا عامل هي الدراما؟ أنت صرتي بخير هلال. طيب دكتور، إذا مثل ما عم تقول هي لكان ليش غميت؟ بصراحة لأنه الإغماء سببه شيء تاني. هلال حامل. ببعض اللحظات بتنحذف الكلمات من الذاكرة فجأة وما بيضل غير كلمة واحدة: الحمد لله. وأنا هلأ بمثل هي اللحظة. الحمد لله، الحمد لله ألف مرة على كل شيء. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. أنا كنت ضايعة بمحيط من الألم والتعب، وإجيت على مينائك لحتى أرتاح أنا وياك. الأمان، هي اللحظة ما بدي تنتهي بنوب. بتمنى طول ما أنا معك أعيش هدول اللحظات. मज़ीद वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और सबसे पहले वीडियोस देखने के लिए नोटिफिकेशन ऑन कर लें।